انا شباب معكم اسلومه with new video. اليوم جيتكم فكرة فيديو جديدة ما نصورش عملها حد قبلي، واللي هي باش نحاول نجمع YouTubers simple معروفين في serveur Discord واحد. اما قبل ما نبدو الفيديو، نعرف عزيزي المتابع منتف ويحب يقضي حاجات المشاغل الشخصيه، so جبت لكم اليوم Shop دي نورث. Shop دي نورث هو حرفيا اكثر shop يبيع بالاسهم رخيصه. تصور اليان نيترو ب 100 K اكاهو، اما مع الكود SS 500 نجم تاخوه بستار السوم، يعني 50 K crédit. ومشكل النيترو اكاهو، نجم تشري bot ال Discord يتفعلوا لك باسهل طريقه ممكنه. باهي، تجيلنا تهبط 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 تهبط، تلقى ال dashboard هذه. تجيلنا تعمل redeem، تعمل SS 500 هكايا بالضبط، او تعمل submit، وكيا تكون هديتك 30 coin نجم تشري بهم اللي تحب عليه. وبالطبيعة تستحق اي حاجة، just حل ticket لل staff نتاع دي نورث يجاوبوك اسرع وقت ممكن. lien ال shop تلقوه في ال description ولا في اول تعليق، and enjoy. احنا تو باش نمشوا نبدو بال YouTuber، واول واحد باش يكون معنا في القائمة واللي هو فريستو. so يلا نحاولوا ندخلوه. فريستو قدامنا، فريستو صحاب انا وياه، so باش نجرب نحكي معاه هنا. هذا فريستو، فريستو جو، فريستو جو، فريستو جو، فريستو جو، فريستو جو، فريستو جو. very nice. باش نحكوا معاه. فريستو. ايوه، السلام عليكم. وعليكم السلام. اسمع فريستو، اليوم انت جيت معنا في فكرة فيديو باش نعملها، واللي انا باش نحاول نلم YouTubers ال simple بتاع توانسة الكل في serveur Discord واحد. اي. تجي معنا في ال serveur Discord ولا؟ لا باس، نجي. okay. بالنسبة لزانيم، بما انه صحاب هو فريستو بالكدا، باش نوليو نعملوا على فريستو في تدخيل زانيم. وتو باش نمشو the next YouTuber واللي اقترح علينا فريستو واللي هو تشاركس. بي برشا فريستو بعث لنا lien شنو نتاع شاركس لو. okay، so شاركس، are you شاركس 44؟ فيلم حلقة وفيت. okay. باش ناكلوش copyright، ناكلوش copyright، copyright، no copyright. ما كاينش تصرف Discord. خلي Discord، خلي Discord. nice، Discord 7 days Tunisianation. nah، ما تقولش هو اصلا كان معايا في ال contact اصلا. ها man، هو طلع هو بالاخر niggas. ايه بي ال contact، نحكوا معاه، نحكوا معاه، نحكوا معاه. مش friends انا وياه. no، والله send friend request باش يوصلوا مونتيزنا بتوميساس. شاركس يلا في ال serveur تينيشن، نشوفو في الشات، نتاقو في الشات. شاركس تين انا باش نكون اجا privé او جو اجا privé. شاركس، يا شاركس، اسمعني. oui. مش نسمعوا فيك. شاركس، انا تو نصور في فيديو. شنو فكرة الفيديو هذايا؟ باش نلم ال YouTubers ال simple الكل نحطهم في serveur Discord واحد. اي. هاي ندخلك، يعني تجي معنا. باهي، يلا. okay، يلا. so تو دخلنا شاركس، والحقيقة انا مانيش حاط مخطط بهذا كل، صعبت على روحي، او مادامني بديت باش نكمل. so قعدت حاير في ال YouTuber الجاي اللي باش ندخله. يا اخي فكرت اللي حسين developer ميجا لايف عنده channel فيها normalement 100 abonnés، يعني نسموه YouTuber. so باش نحكي معاه ونشوفو est-ce que يجي معانا ولا ليه. جي هو قاعد يجي. فيسا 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 فيسا. حسام، حسام، ماك YouTuber انت؟ مش ني YouTuber. اسكت، ماك عندك 100 abonnés وفوق تهبط في السامب. انا والله كان نحط مخي مع اليوتيوب ما عادش تلقوه اليوتيوب هذا، راه مش نمنتج راني على فكرة. باهي، اسكت اسكت. انا تو انت تو معايا في فيديو قاعد لمت في YouTuber السامب باش نحطهم في Discord واحد، في نفس Discord واحد. تجي معايا ولا ندخل في Discord ولا؟ اش قلت؟ اسمع، اريد اعمل سماع، يعاود لي بالله. انا نعمل فيديو باش نلم YouTuber السامب اللي نعرفهم كل توانسة، باش ندخلهم في serveur Discord واحد. Okay، ندخلك. فكرة كيما حمشي نقولها ما بعد ما باهي، بما ان اقنعنا حسام، قعدت نلوج على YouTuber اخر. يا تفكرت اللي عندي صاحب اسمه توكسي، يا كي جيت باش نحكي معاه لقيته مسكر. So كان حل تو نحكي معاه. المهم قعدت نخمم نخمم ونخمم، يا اخي تفكرت تيتا اللي حرفيا مكسر الدنيا في عالم ال RP التونسي، وحاليا هو اكثر YouTuber عنده subscribes فينا. اما بما انه هو اكثر واحد باش نخلوه لل boss fight، so قعدت نخمم في YouTubers، يا اخي تفكرت اللي فما فسوكي، اما للاسف فسوكي ما جاوبش عليا لحتى اللحظه، so قررت اللي باش نمشي لل level وحش اللي هو تيتا. so يلا بينا. okay، الو تيتا. الو. الو، تسمع فيا؟ اسمع فيك. صباح الخير يا عصام. المهم. صباح النور يا عزيز. تيتا، انا تو نصور في فيديو. ايه. شنو فكرة الفيديو هذايا؟ شنو نلمد YouTubers ال simple في تونس توانسة. ايه. باش نحطهم في serveur ديسكورد واحد، هذيك هي فكرة الفيديو، فهمت كيفاش؟ فكرة simple بسيطة ومزيانة خفيف خفيف، فهمت كيفاش؟ باش تعمل؟ والله لا فهمتك، باش تعمل؟ Okay. فهمت كيفاش؟ ايه. Okay، نبعث لك اليوم mail نتاع ديسكورد. وقف. Okay. جاوبت على جاوب. وكيف ما تشوفوا نجحنا في تدخيل تيتا بعد ما شيب راسي وزاد، وبالظهر نلقى توكسي حل يا اخي، حكيت معاه ودخلته، وحاليا serveur ديسكورد فيه ال YouTubers الكل، مازال كان زنيم اكا هاو. so باش نشوفوه بعد ما نروح خاطرني ماشي نقرا. بي okay، فريستو دخل زنيم، c'est bon، زنيم دخل في ال serveur، c'est déjà فريستو زنيم حسام شارك سريكشين في الواحد. بن عروس. انا الماني. وتيتا، وعليكم السلام. so رجعت تو 8 متاع الليل بتاريخ 12 سبتمبر، نزلنا في نفس النهار متاع بداية التنزيل، وكيف ما تشوفوا حرفيا نجحنا في تدخيل YouTubers ال simple المعروفين، وهذا كان في اقل من 24 ساعة. so هكا يكونوا في فيديو، تنسونيش بك ال like وال subscribe و peace.